السلام عليكم. Bon, اليوم راح نديرو poisson sauté، sauté revisité، ماهوش sauté اللي نعرفوه قالت الثوم واسمو. راح نديروه بالبابريكا، un mélange de poisson fumé، هاوليك grain وفيه البابريكا fumée وفيه شوية حر، بيقول لي il est un peu relevé، فهمتني. هذه 3 سنات ثوم مقطعين petits dés، وعندنا حوالي واحد 150 غرام، 180 غرام تاع ال tomates cerises، فهمتني. donc هذا نديروه للزيت يتقلى شويه، وبعد نزيدو واش عيطولو la tomate. OK، alors واش نديرو حنايا؟ قال نديرو الزيت، toujours هنا نهضرو على الزيت الذهبي هذا ما شاء الله. OK، هادي واش نزيد؟ دوك هادي ندوها تسخن، ندوها تسخن هاي. OK، دوك نرمو ثوم يتقلى شويه. ريحه ما شاء الله شيخ، هو ما شاء الله. صح، نجيب la tomate. OK، نزيدو la tomate cerise قلنا. نجيبو les épices هنا اللي نديرو le paprika، un mélange وفيه البابريكا بزياده، un mélange fumé، paprika fumé، un mélange fumé تاع هي تاع pour sauter le poisson. تقدر ديروه في la grillade كاني. راك تشوف كيفاش راهو يحبط هذا ولا مولا. الله خير. le frite هذا il est essentiel. درك حنا واش نديرو؟ له هذاك ال produit حاب يقول لي mélange d'épices، ياخذ comme il est un peu salé اللي درناه في الحوت. الحوت حنا راح نديروه في الفريت، فهمتني. هاوليك هاوك باك c'est un plat هذا c'est تاع الصيف تاع سخانه، بصح ماهوش obligatoire انت ديرو بال saumon. انا واحد مسكين كرمني، فهمتني، قال لي، عطاني morceau، قال لي ياك الحاج ما طيب به روحك، نفع به روحك. انتم تقدروا ديروا اسمه ب la dorade، ديروه je sais pas انا، même السردين، ماشي غير اسمه سردين sauté، تنحي له اسمه sauté. bien sûr، ما كاع الحوت، كاع الحوت تقدر ديرو به. وشنو هو السر هذايا؟ فهمتني، هو هذا le mélange هذايا، le mélange تاع le poisson، بصح sauté، اما sauté واما grillé. هذا le mélange sauté ولا grillé فيه شوية ملح، ماشي بزاف، attention، فيه شوية من دوق واحد يحب الملح بزاف يزيد، فهمتني. و il est un peu relevé و il est fumé، فيه البابريكا، هذا كلش naturel باش نتفاهموا، حنا ما عندناش ال chimique. تولوس خويا ما شاء الله، انا ناكل، انا ما انا راني كبير شيخ، قال لي انا ما ناكلش برك، بكل صراحة ناكل حاجة مقيه، حاجة propre، sans والو. من conservateur هذه ندير بال conservateur؟ حنا كل يوم راك تشوفها ملي نرحينا sur place، كل sur place، ما كان conservateur. ما تنساش هذا c'est balsamique، انا ما درتش البالزاميك، هذا balsamique، vinaigre de balsamique، فهمتني، هذا ما شاء الله. وعندك هذوما اللي اسمها تاع les huîtres، فهمتني، تاع حوت، فهمتني. bon، انت دير على le goût دير هذه. bon، هذه elle est importée، ماشي تاع الجزائر، ما كانش مازال ما لحقنا باش نخدموا هذه هنا، فهمتني. هذا هو، وش نقول لكم؟ c'est un plat riche الحاج. très riche، راك تشوفها كيما healthy، راك تشوف الفريت هذا. bon، الفريت اللي ماشي riche. les frites برك. اي كارثه، فهمتني. شو كيما هذايا الفريت واش درت لهم؟ هذه شو درت لهم؟ vraiment حاجة اخرى هذه. تقدر ديرو في الفريت هذا، وتقدر دير له كيما حب يقول الباتايتوس هذا pâté. ما تزيد، شوف، ما تزيدش زعما انت الحشيش و le thym، ما تزيد، ما faut pas، خليه بهدايا باش نخرجوا كاع. mélange complet الحاج. اي نعم، باش نخرجوا باش un autre goût، ما نقعدوش ما حب يقول خاطر كون دير له انت زعما les herbes aromatiques ولا هذا، ما فيهش les herbes، هذا غير les épices وحدهم en grains concassés، فهمتني. alors de préférence ديرو وحده. واش دير؟ la pomme de terre تاع الصحراء هذيك غسلها مليح وخليها بالقشور. فهمتي؟ هذيك اللي ما فيهاش القشور اللي تقسمها des كيف شغل حنا potatoes، بطاطا شغل خشينه ماشي فريت، فهمتي؟ ومن بعد واش دير؟ هذه شوية خل، هذه شوية خل كما نقول حنا. زيت الحاج. ايه، في la marinade هذه شوية زيت الزيتون extra vierge. ونقولوا حنا في الكيلو تاع ال pommes de terre دير مغرفه تاع ماكله كيما هذه، خاطر هذه كاين هكذا في القرع وكاين بالميزان. خبير. تقدر دير بالميزان، قول قال اعطيني 10000، 10000 دير لك كيلو تاع pommes de terre ولا كيلو ورطل. هذاك ال 10000 تاع les épices هذايا وين ديرو في واحد نقولوا 5 مغارف تاع خل وشوية زيت، واحد 3 مغارف زيت وتخلطها، فهمتني؟ تخلط ومن بعد تماريني la pomme de terre ومن بعد ديرها في ال four. كيفاش ديرها في ال four؟ واسمها هذيك سنيوه وديرها le papier cuisson، papier cuisson، تستفها وديرها، دير لها شوية ملح خاطر ماهيش مالحة بزاف، وديرها في الفرن. بعد خويا تخرج ديرها مع حسب هذه t'accompagnes زعما نقولوا حنا كاش un poulet ولا vraiment لا غير c'est la classe، la classe وباطل، ماشي حاجة زعما لازم لك الامانه، لا هكذا. هذا disponible في كاع les magasins تاع سيدي مولاي و le site web هكذا. le site web تعرفوه، اسمه حب يقول سيدي مولاي.com. كيف ربي يسهل عليكم.